9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين جامبينج جاك، القفز لأعلى. إذا لم تستطع القفز، قم بدلاً من ذلك برفع قدميك جانباً واحدة تلو الأخرى. لا تنحني أو تثني جسمك أثناء التمرين، ولتجنب ذلك احرص على شد عضلات بطنك. تجنب القفز بعنف على الأرض أثناء الهبوط، واهبط على أطراف قدميك. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين وول سيت، الاستناد إلى الحائط. إذا كنت غير قادر على إكمال هذه الحركة، فحاول ثني الساقين بشكل أقل. لا تلقي بوزن جسمك على أصابع قدميك، بل أرح قدميك كاملة على الأرض. ومن أجل ذلك حافظ على جعل رأسك وظهرك ملتصقين تماما بالجدار أثناء التمرين. لا تنحرف بساقك عن مسار ركبتيك، اجعلهما في مستوى واحد. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين بوش أب، الضغط. إذا كنت غير قادر على هذه الحركة، أرح ركبتيك على الأرض واكتفي برفع ظهرك. لا تجهد رقبتك من خلال محاولة النظر إلى الأمام دائما. قم بالتحديق في نقطة ثابتة على الأرض. لا تثني ظهرك أو ترفع حوضك. اجعل رأسك وكتفيك مرتفعين في مستوى واحد، ولفعل ذلك حافظ باستمرار على جعل عضلات بطنك مشدودة. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين كرنش. إذا لم تستطع، قم بتمديد ذراعيك على طول الجسم، واكتفي بتحريك الجزء العلوي من جسمك. لا ترهق رقبتك عند رفع كتفيك. لتجنب ذلك، قم بالتحديق في نقطة ثابتة على السقف أثناء الحركة. تأكد من عدم رفع أسفل الظهر عن الأرض أبدا. لتجنب ذلك، حافظ على شد عضلات بطنك. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين ستيب أب. يمكنك استبدال الكرسي بشيء آخر أقل ارتفاعاً. لا تنحني أو تثني رأسك أثناء الحركة، لأن هذا قد يعرضك لفقدان توازنك. ومن أجل ذلك حافظ على النظر إلى نقطة ثابتة أثناء التمرين. لا تنحني أو تثني ظهرك، وستكون قادرا على ذلك بشد عضلات بطنك. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين سكوات. إذا كنت غير قادر على إكمال هذه الحركة، اكتفي بثني ساقيك أقل. لا تثني ظهرك أثناء أداء التمرين. للقيام بذلك، حافظ على عضلات بطنك مشدودة بشكل جيد. عند أداء الهبوط، تأكد من عدم إلقاء وزنك على أصابع قدميك، واعتمد على قدميك كاملة. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين ترايسيبس ديب. إذا كنت غير قادر على القيام بهذه الحركة، اثني ساقيك عند 90 درجة، وأرح أخمص قدميك على الأرض.
حافظ على شد عضلات بطنك طوال التمرين بأكمله لتثبيت العمود الفقري. تأكد من عدم مد مرفقيك أثناء إسقاط جذعك حتى لا تشد مفاصل الذراعين. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين بلانك. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين هاي نيز. إذا لم تكن قادرا على إكمال هذه الحركة فحاول إبطاء السرعة. لا تعتمد على كعبيك في الجري، ولكن اعتمد على أصابع قدميك أثناء الجري. لا تنحني أو تثني ظهرك. حافظ على استقامة ظهرك من خلال التحديق في نقطة ثابتة أمامك مع شد عضلات بطنك. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين لانج. إذا لم تكن قادرا على إكمال هذه الحركة فلا تثني ساقيك. لا تلمس الأرض بركبة رجلك الخلفية عند التحرك للأمام. لا تنحني أو تثني ظهرك أثناء التمرين. حافظ على شد بطنك حتى تتمكن من القيام بذلك. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين push up with rotation. إذا لم تكن قادرا فقم بإراحة ركبتيك على الأرض أثناء أداء تمرين الضغط. لا تكتفي فقط بتحريك جذعك، تأكد من تحريك الكتفين والحوض في الوقت نفسه، ويجب تمديد الذراعين أثناء رفعهما. لا تنحني أو تثني ظهرك أثناء التمرين. حتى تتمكن من القيام بذلك حافظ على عضلات بطنك مشدودة باستمرار. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. تمرين سايد بلانك. إذا لم تكن قادرا قم بثني ساقيك بزاوية 90 درجة وأرح قدمك وركبتك على الأرض. لا تنظر إلى الأرض، واجعل أمامك نقطة ثابتة تنظر إليها.